المني يا ورجال المني، والله نورتوا قنا يا ولد العم. ده نورك يا ابو عمو. ايه ده برجاز؟ هو؟ ايوه هو بعينه. يعني انا ادور عليك المنيا كله وما القاكش والقاك في قني؟ يا محاسن الصدف يا اخي. ايه فيه يا ولد عم انت وهو؟ ما تفهموني هي القصه. وبعدين المني هو لما قعد يشاور لي قال لي انه هو من بني سويف، وبعدين ده اخرس ما بيتكلمش. امانه يا ابو عمو، الحقني منهم وانا هفهمك على كل حاجه. يا وقعتك مربربه، ده انت طلعت بتتكلم وكمان بتتكلم زي البرمان، وبقالك سنه وشهرين مفهمني انا ان انت اخرس. انطق ياد، قول لي ايه قصتك بالتفصيل. انا فهمك، اللي شغال معاك ده عليه طار في البلد، والطار ده مع نحني وهيتاخد دلوقتي. حاسب على كلامك يا ولد عمي، الواد ده شغال عندي وعندينا في قني، وبعدين انت راجل من المني، وجماعه المني بيفهموا في الاصول. ده طار يا ولد عمي، وبعدين احنا ما عندناش مانع ان انت تطلعه برا الورشه وبعدين احنا نصافوا معاه. كده غلطه ثانيه يا ولد العم، بقول لك قاعد في قني، يعني انا لو طلعته هطلعه برا المحافظه خالص، وبعدين اعرف ايه القصه الاول، وكل حاجه تتاخد بالذوق وبالادب، واللي له حق هياخد. ايوه صح، هم ليهم حق، بس بعدين حقهم دي انا ماليش ذنب فيه. ايه ذنب؟ انا شاب عندي 17 سنه اتقتل بالنار. وبعدين يا ابو عمو لما قلت لك ان انا اخرس كنت عارف انك انت هتسالني تقول لي اصلك ايه وفصلك ايه، وانا كنت محتاج للقرش. اللي ضرب ولد عمي هو حاليا في السجن، وبعدين ربنا قال في كتابه العزيز من قتل يقتل لو بعد حين. وهي دي المشكله الكبيره اللي احنا واقعين فيها يا ولد عمي، الغلطان يضرب وفي الاخر يضرب واحد تاني ملوش ذنب، وسلسله ودايري. انا من رايي يا ولاد العم ان انتوا تستنوا فعلا اللي يطلع من السجن علشان خاطر هو اللي ضرب، وبعدين انتوا ولاد عم وناس المني على راسنا من فوق. وبرضه احنا الاصول ما نتعدوهاش، وانا هعمل اعتبار انه قاعد في مكانك، بس الاصول بتقول انه يرجع المني، وده طار واحنا وقعنا فيه. وذنبي ايه انا؟ ما انا محترم الصغير قبل الكبير، وبعدين يوم المشكله انا ما كنتش قاعد في البلد من اساسه، وغير كده انا وحيد امي وابوي. خلاص يا ولدي، والله كلامك يقطع القلب، وبعدين هي الدنيا كده ما بتجي